غالية والله، غالية ياسر، الزوال يموت. يعطيك الصحة مراد. والله الزوال يموت قد قد، لا حياة في الدين. غالية الغلمة، وش غالية. خروفة تضربها قدك ب2 ملايين قدك، غير الوالدة. وجدي تاع الميت. غالية. قديه؟ إيه، نعيط عاد ندون انا اه يا لا قديه؟ اه. نهضر على النخاع. والله ما نعرف انا خويا قداه. حب تهضر انت على الموال، تاع الموال، وما حب تهضر على الموال وما عبالكش بالنخاله قديه. هي النخاله غالية علينا، سبحان الله العظيم. كون جات النخاله طايحة حتى نحن نجي الرزق طايح، سبحان الله العظيم، اي والله. نهضروا على اي. يا الخروف ما يجي يا اخي، يجيب العلف، يحكي لي على العلف قداه. اي والله. يا اخي الخروف يطلعوا العلف، يحكي لي على العلف قداه، البالة تاع اه فرات. ب 60. اللي قال والله ب 60، اه والله ب 60. درك. لا درك، لا درك كان نجيب لك درك ب 60. قبل شنو ب 100؟ سامع، ما تقوليش استنى، هو هدر لك قال لك ب 100. انا شريتها ب 100. اه جديدة، ما اسمع، ما قلت لكش جديده، جديدة منحيها درك مهمك. لا خويا، مش جديدة منحيها درك يا كنت. اسمع، انت كي تحكي اه. عاد تقول احكي لي عنه نوع عنه خلف. يا ما تهدرليش قبل، لو عندي راني حتى انا عندي، لو حتى انا عندي غابه. عنه خلف قداه. الحمد لله، هاي. قداه النخاله، قداه النخاله، قداه 500 النخاله خويا، ماشي 700، 500، 500. 500 تعرف فيها انت، ما كان قليل اللي يعرف درك. احنا نهضروا على قبل. انا نعرف اخويا، انا 800,000. 500 الدواء البيطرية خويا، كاينه باري ثلاثة باري ب 60,000، ثلاثة باري. لو مش تضرب له انت هذا بدون تاع دواء في بدون تاع دواء تعيط. سامحني، عندك ما شاء الله اخويا. ب 400. لا عندك ما شاء الله، ما عندكش واحد وزوز، ياه لا، بصح ماكش ديرها من الواحد، لا لا، نحسبوها من الواحد. بصح اخويا راهي ب 10 ملايين و12 مليون، راهي ياسر، الزوالي ما يعيدش يا جلاس. وعلاه وين هي تاع خمسة؟ ارواح ارواح تبعني، نعطيك تاع خمسة، نعطيك. كلهم دخلوا لينا تاع رومانيا كلهم. هاي من الاخر، من الاخر والاخير جيبوا لي تاع رومانيا، خلي يحطوها في الطبل، هي نروحوا لها كل هذه تاعنا، تاعنا. الزوالي مات، الزوالي ما يعيدش. لا اللي ربطها نتاعي نبيع مع تاع الزوالي عندنا. انت الخروف باش تكبروا ياكل لك النص تاعو، تشري بخمسة ياكل خمسه، كيما بيعوك بخمسة الخروف تولي ولد امه ما يكبر، غير ما يكبر يولي يتباع غير ياكل 4 ملايين، يكبر باش يتباع ياكل لك 4 ملايين كيما. المواله ويخسر السنة، مش رابح. نخلها ب 500,000، شعير ب 700,000، عام كامل هو يشوف ليها ويقول لك الغلم غالية. منين هو 12 شهر ويدي في الشهرية، ما قالوش الناس ده. قداه طاح في الخروف. اه. قداه رجع الخروف. هاي 2 ملايين التالي او اليوم. رجع ب2 ملايين الخروف. ويقول لك السوق غالي. ب2 ملايين الخروف. الناس يرقدوا يرقدوا. 2 ملايين رجع الخروف، رجع ب2 ملايين، إيه. رجع ب2 ملايين الخروف، إيه. كويس كويس، انا هاني راسو رويس انا، ايه اعطيني وراه رجع 2 ملايين، ها شري الخروف هاي، اقسم بالله عيطتي انا مش نعود سوق انا. كيما كان 5 ملايين. راني نخدم في القش حتى انا 2 ملايين. لا والله نعيط درك، نعيط والله نداه وما عنديش local، لا بس نحطه في الدار ونرقد انا، يرقد معايا وراه 2 ملايين. هروح نشري، والله نشري. ورجع ونعيط يا 48 فلوس، يا 48. رجعت السوق. 5 كيلو. والله يا خويا غالية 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 ياسر ياسر، والله لا غالية. الموال صح يا حليله صح، والله لا غالية غالية فوق الشيء اللازم تاني، والله غالية. كلها ما تعيدش، كلها هاي جاية رومانيا ان شاء الله. قول 80% ما تعيدش. والله يا نسقسيك ابا خويا. شوف، 80% ما تعيدش، من الاخ 80% ما تعيدش، 8 ملايين 10 ملايين والرايه. يعطيك الصحة. اللي عنده 4 ملايين ما يعيدش. احكي احكي معايا انت. virement تاع اخي 4 ملايين ما تعيدش، نشري قط، نشري دندون باش نعيد بيه. بلاد شوف الاقتصاد تاعها طايحة zéro. طيحوا zéro. جيبوا لنا تاع رومانيا. خلي باش يستعرف. الفلاحة ما يكذبوا لنا، الفلاحة يكذبوا. والله الفلاحة يكذبوا. فهمت؟ هذا 10 ملايين 8 ملايين. روح تاع 3 ملايين ما كانش. روح تاع 3 ملايين ما كانش خلاص. ما كانش والله ما تسعى. والله ما تسعى. réclame على حق. لا والله حبيت والله اسمع جيبوا تاع اسمع. نستنى في الخروف العام كامل. جيبوا حلو. عام كامل نستنى في الخروف. بس انا نسقسيك معليش نسقسيك. ما نبيعش انا عام كامل نبيع باش خلي نسقسيك برك. اسمع لي الخير نسقسيك برك. العلف من العام اللي فات ودركا واش تبدل؟ 550 هكا 550 والعام اللي فات 550 العام اللي اسمع يا عنده اسمح لي خليني نهضر برك معليش حاطني يحسب غير في يدعموا فيهم ويساعدوا الشعب. انت تتعب في المجال تاعك حتى انت في المجال حتى في المجال اروح تخدم في المجال تاعي حتى اروح تخدم في المجال. انت درك انت درك موال اروح وراه عسى سيدي 5 ملايين عساسه اللسان ما فيش عظم والله ما نداها والله عساسه. ها وين تدي 5 ملايين تلقى 3 ملايين والله 3 نعيد انا ب 5 ملايين. نجيب 3 ملايين درك يا راجل يجي 3 ملايين و400 ما دام الخروف ما دام يخليك 5 ملايين. اسمع جيبوا لنا تاع رومانيا ربي يجيب الخير ربي يجيب الخير. انا اسمع.